السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جبت لكم النهارده حاجة كده مش هتلاقوا كتير قوي، يعني غريبة شوية كده، ونزلت كده على عجالة وانتهت على مش عجالة. معانا النهارده جبت لكم النهارده الفورد كا. بس كده، يلا بينا. قصة العربية دي مختلفة شوية. هي نزل منها بالظبط 3 أجيال. بالمناسبة احنا في الجيل الثالث دلوقتي اللي هو البري فيس ليفت بتاعها، لان في فيس ليفت نزل فيه 2018. تمام، فدي بدايه من 2014 و2018. وخلي بالكم العربيه دي وقف انتاجها تماما في اوروبا في حوالي 2021، فمش هتلاقوها في سوق الجديد، فقط في سوق المستعمل. طيب، اول جيلين دول كانت عربيه سيتي كار بالتصميم العادي بتاعها اللي احنا عارفينه الموجود في السيتي كارز كلها، تصميم ممل عادي جدا، عربيه اقتصاديه الى اخره. جم في الجيل الثالث بتاعها كبروها شويه، تمام، واصبحت تتصنف على انها عربيه سب كومباكت. دي اللي عندنا النهارده، هي بتتصنف عربيه سب كومباكت، لكن هي سب كومباكت اقتصاديه شويه من فورد، واصغر من اختها الفورد فيستا اللي هي مبنيه على نفس قاعده عجلات اللي هي طبعا سب كومباكت. بالمناسبه على فكره الفورد فيستا كنت لسه عامل لها ريفيو، اللينك اللي فوق ده، هفلوج. تمام، فهي اقتصاديه واصغر من الفورد فيستا بحوالي 10 سم، وده هتلاقيه، وده رقم يعني مش قليل، وهتلاقيه مترجم معاك اكتر في المساحات من جوه، اضيق شويه، وطبعا كاقتصاديه فهي ارخص منها وبكتير. تمام، فسعرها في السوق بيبتدي من حوالي 7500 يورو بحوالي 10000 يورو، ممكن اقل من كده كمان في سوق المستعمل يعني. تمام، لكن هي زي ما قلنا هي بتباع بس في سوق المستعمل. خلاص، طبعا كده بالحاله دي هي عربيه سب كومباكت، فاصبحت بقى بتنافس حاجات زي النيسان ميكرا، التويوتا ياريس، هايونداي اي 10، الاوبل كورسا وغيرهم. قبل ما نكمل افكركم دايما ان الفيديو متقسم لمجموعه من المقاطع تقدر توصل لها انك تدوس على كلمه اوفر فيو اللي تحتها، هيطلعوا لك هنا لو انت على الكمبيوتر، تحت لو انت على الموبايل، طبعا موجودين في السكرول بار. وبتدور على تقييم لاي عربيه معينه، اكتب اسمها في اليوتيوب سيرش جنبها كلمه دليلك، هتطلع لك ان شاء الله. ولو ما طلعتلكش اكتبها لنا في الكومنتات تحت وانا اعمل لك لها ريفيو. وكالعاده طبعا انت اكيد اول مره بتزورنا في القناه، او لو مش بتزورنا اعمل سبسكرايب في القناه يا ريت، وفعل زر الجرس عشان نقول لك اول ما ننزل ان شاء الله الفورد كا الفيس ليفت بتاعها. تعال نشوف العربيه. خلي بالكم لما انتوا شايفين العنوان مكتوب كا بلس، الكا بلس دي هم غيروا اسمها في الجيل الثالث عشان كبروها، فبقت حاجه مميزه اللي هي الكا بلس. طيب، دي بتنزل بيه على فكره موديلين بس في السوق، يا اما بالخمس ابواب هاتش باك زي ما انتم شايفين دي اللي عندنا النهارده، وفي واحده السيدان، وهتلاقي اسمها بتتباع في بعض الدول الاسيويه زي بيبقى اسمها الفيجو او الاسباير. تمام، تبقى انها عربيه اقتصاديه. الفئات اللي بتنزل بيها 4، الترند دي بتنزل جنود 15 بوصه حديد، وبيبقى فيها الكتريك ميلرز بس. تمام، اللي بعديها الكول اند كونكت، دي بيبقى فيها نظام السينك بتاع فورد، وبيبقى فيها وبيبقى فيها تكييف، ودي اللي عندنا النهارده بالمناسبه. وثالث واحده اللي هي ممكن تلاقيها ما تلاقيهاش في بعض الاسواق اللي اسمها بلاك اند وايت، دي ستايلنج ابيض واسود والكلام ده كله. اخر واحده خالص اسمها الاكتف. طبعا اكتف تعرف انها بيبقى فيها سنسورز اكتر، مستجيبه اكتر، بيبقى فيها روف ريلز من فوق، بيبقى فيها واخده الشكل الكروس اوفر شويه يعني. تمام، طبعا كله في سوق المستعمل. بالنسبه للستايلنج والالوان اللي بتنزل بيها، فهي بتنزل باختيارات ما بين 10 الوان الجسم الخارجي وحوالي ونوعين من الفرش و6 انواع الجنود. والسيفتي للاسف هياخدوا بس 3 نجوم حسب تقييم اليورو ان كاب، بتنزل كستاندرد ب6 اير باجز، طبعا اي بي اس وسبيد اسيست بس. في البري فيس ليفت اللي عندنا النهارده، على فكره الفروقات ما بينها وبين الفيس ليفت بسيطه جدا، هي كلها فروقات في الاكسدام من تحت والتكنولوجيا من جوه زي ما هنشوفه. تمام، طيب البري فيس ليفت هو هنا واخده القالب الشكل اللي قدام بتاع فورد اللي هو نزل من 2012 بالشبكه الكبيره جدا دي اللي متطعمه بالكروم، طبعا من تاني فئه بالشكل بالزوايا دي. الشكل ده من هتلاقيه ده في كل عربيات فورد. الكشافات اللي عندنا هنا والاضاءات كلها هالوجين بالكامل، العاليه والواطيه والكلام ده كله. وطبعا الكبوت الصغير ده فيه التجعيدات الهجوميه، طبعا تصميمات فورد كلها هجوميه من حوالي 2013 من الاجيال دي كلها بقت نازله بالقالب ده. تمام، تحت هنا في اضواء الضباب الاماميه، وطبعا الشبكه العاديه الاكسدام العادي اهو. تمام، البريفيس ليفت هتلاقي بس زي في فتح في حركات هنا شويه عن دي يعني، فاختلافات مش كتير يعني. من الجنب مفيش كتير بيحصل فيها، في الاول والاخر عربيه يعني هاتشباك تقليديه. هنا طبعا مرايات عاديه لكن فيها القشارات هنا. والجنوط اللي عندنا النهارده الجنوط المشهوره بتاعت فورد ال 15 بوصه سبور. تمام، زي ما قلنا من تاني فئه بتنزل سبور.
التصميم الجنب هنا ما فيهوش اي تجاعيد، هي بس في تنفيخه كده بس صغيره من الجنب. طبعا زي ما شايفين الاضاءات اللي هي اللحمه مع الرفارف الجانبيه. Natürlich! Sie sind auf YouTube jetzt. Ja, هو 100 فولورز. من ورا مفيش كتير بيحصل، سبويلر صغير خالص مع اضواء الفرامل الخلفيه. حجم الازاز الصراحه حجم كبير بالنسبه لعربيه صغيره زي كده، فبيديك رؤيه كويسه من ورا، لان هي هنا ما بتنزلش خالص بسنسورز العربيه دي، تمام؟ فهتعتمد كتير على الرؤيه من ورا. طبعا بلس زي ما انتم شايفين علامه فورد هنا اهي، وطبعا هنا الاكسدام الكبير جدا ده طبعا كله فبر، والكشافات الخلفيه طبعا بالشكل المكسور ده، وكلها اضواء هالوجين عاديه. المواتير اللي كانت بتنزل في السوق مش كتير، هما موتورين بنزين وواحد بس ديزل، تمام؟ زي ما انتم شايفين هو فتحه عاديه خالص، اقتصاديه، عربيه اقتصاديه في الاول والاخر، بس في عزل حراري فوق، تمام؟ طيب الموتورين اللي كانوا بينزلوا البنزين واحد ديزل زي ما قلنا، اللي عندنا انا مجمعهم كلهم قدامكم اهمت، لكن اللي عندنا النهارده اللي هو ال1.2 اسمه التي في سي تي، تمام؟ ده اسمه كودي يعني، تمام؟ طبعا 1200 سي سي، مربوط بنقل الحركه 5 سرعات اوتوماتيك، بيولد معاك قوه 85 حصان، وعزم دوران 115 نيوتن متر تورك. سرعته القصوى 164 كيلومتر في الساعه، بتتسارع من 0 ل 100 في 14.4 من الثانيه. معدل حرقه للبنزين 5.1 لتر لكل 100 كيلو. بالمناسبه هي بتنزل بمفاتيح عاديه خالص، بيبقى فيها اللوك والانلوك وزرارين هنا عشان تفتح الشنطه، لان مفيش اي زرار فتح شنطه من هنا، فلازم تفتحها من هنا كده كام زرار من المفتاح او من زرار قدام. طيب الشنطه بتاعتها صغيره، شايفين هي كل اللي خدته شنطه سفر كبيره وشنطه سفر صغيره، هي صغيره جدا. مع السلامه، مع السلامه. زي ما انتم شايفين احنا كنا حاطين الرف اللي فوق ده لانه ملوش اي مكان تخزين، ممكن تحطه على الارض هنا لو انت عاوز، طبعا يا دوبك اهو دخل في الارض، بس طبعا هتحطه فهتطبق الحاجه بتاعته. فاحنا دلوقتي مش عايزينه، مع السلامه. وكده يديك مساحه تخزين 270 لتر كمساحه. الاوبشنز اللي فيها موجوده هنا، بس في خطاف من هنا، اضاءه من هنا، خطاف تاني من هنا، واماكن لربط الشبكه من تحت هنا، بس كده. لو نزلنا الصف الثاني من الكراسي، طبعا من هنا عادي خالص تنزل 40 60 انتاج فئه. في بروز هنا للكراسي طبعا باين جدا، لكنه زود لك السعه التخزينيه للشنطه ل 1029 لتر. لكن طبعا البروز ده هيضايقك جدا وانت بتحط الحاجه بتاعتك وتزقها، فطبعا هترميها كده. من جوه تصميم بسيط جدا، اقتصادي خلينا نقوله. طبعا المواد المستخدمه هنا كلها مواد بلاستيكيه رخيصه زي ما انتم شايفين، حتى عجله القياده هنا معموله بالكاوتش خالص، مع انها مالتي فانكشن ويل وفيها شويه بيانو بلاك زي ما انتم شايفين بعلامه فورد في النص. في بيانو بلاك هنا، في شويه بيانو بلاك هنا، فمحليه الامر شويه، لكن هو طبعا ضلمه جدا يعني واقتصادي. وهنا طبعا نازله السنتر كونسول نازل بنظام الكاينيتيك فورد بالسينك القديم بتاعه، ده اللي هتلاقيه موجود في الفورد فوكس مثلا القديم والفورد فيستا القديم. في الفيس ليفت الامر اختلف، بقى في حاجه اسمها الدوكينج ستيشن هنا، بتحط فيها الموبايل وتوصله بالانفوتينمنت سيستم، او بتجيبها بنظام السينك 3 بالشاشه بتاعته لو انت عايزها كاوبشن زياده يعني. لكن هنا بتنزل بس بالشاشه الصغيره جدا دي، بتديك شويه المعلومات الرئيسيه، ولكن ما فيهاش النافيجيشن ولا اندرويد اوتو ولا ابل كار بلاي ولا الكلام ده كله. والكراسي ذات نفسها برضه هنا معموله بقماش عادي خالص، قعدتها ضيقه الصراحه، كراسي ضيقه وماسكه عليك يعني. هي عربيه في الاول والاخر اقتصاديه، ما تتوقعش منها كتير. طبعا زي ما انتم شايفين الصبه بتاعت الانتيريور ده كله من فوق هنا، برضه المواد المستخدمه الى حد ما يعني الى حد ما ثابته. هنا اللي جميل جدا في العربيه دي بتنزل بيه هاند ريست صغير الصراحه، فلذيذه الحته دي يعني، عشان انت بتسوق تبقى قاعد مستريح. مساحه الموجوده هنا، جيوب الباب اللي هنا الصراحه يعني كويسه بالنسبه لعربيه اقتصاديه من فئه السب كومباكت. وتشيل هنا كمان، في حاطين لك هنا مكان عشان تشيل ازاز صغيره، فكويس. المكان هنا صغير عشان تحط الموبايل بتاعك، والحمد لله هو يدوبك واخده، هو بس بارز شويه. مكان تخزين هنا صغير، 2 كاب هولدر صغيرين هنا، فيهم مثبتات يمين وشمال. فالصراحه بصوا الحاجه اهي بحطها ما بتتقلبش خالص، حركه كويسه جدا ولذيذه يعني، تمام. حجم درج التابلو الصراحه زي ما انتم شايفين من المتوسط، ما اتوقعش منه كتير، لكن هو حجمه كويس. الشماسات اللي فوق هنا شماسات عاديه خالص، لكن فيها مرايه، لكن ما فيهاش اضاءات. بالنسبه لتظبيطات الكرسي، فالكرسي بيرجع لورا كويس جدا بالنسبه لعربيه زي كده. الصراحه انا رجلي مش طايله البدلات، تمام. بيترفع لفوق بينزل لتحت، لكن عجله القياده هنا للاسف ما بتطلعش عليك وما بتخشش عليك، هي بس بتطلع وتنزل لفوق، تمام. فتظبيطات عجله القياده مش احسن حاجه. وطبعا الباك ريست بتاعنا هنا عباره عن مقبض، انا بحب النظام ده. بالنسبه للتكنولوجيا فما فيش كتير الصراحه. طبعا زي ما انتم شايفين هنا بس ازاز القدام فقط بيبقى كهرباء، اللي ورا بيبقى اوكر، عربيه اقتصاديه في الاول والاخر. المالتي فانكشن من هنا على الشمال هنلاقي التحكم في انك توطي الصوت وتقلب الصوت وترد على المكالمات، لان العربيه زي ما قلنا فيها بلوتوث، انك توصلها بالبلوتوث او باليو اس بي. وهنا على اليمين هنلاقي التحكم في
السبيد ليميتر والكروز كنترول. التابلو اللي عندنا اهو تابلو عادي خالص، يمكن صغير شويه كنز مع شاشه صغيره تحت بيجيب لك بس المعلومات الاساسيه من درجه الحراره وعداد الكيلومترات بتاعك الى اخره. تمام. طب نخش على بقى الكونسول الرئيسي هنا اللي واخد بالشكل اللي هو الكاينيتيك بتاع فورد اللي بيبقى مليان زراير كتيره جدا، مش عارف ليه بيحطوها لكن هو ده نظامهم. الشاشه الصغيره يمكن 3 بوصه دي ما بتجيبش كتير، هي شاشه بس مالتي ميديا صغيره خالص بتدوس عليها هنا اهو بتجيب لك السي دي او لو انت بتقلب في الراديو بتاعك وبتلعب فيه بتشوف التيوننج بتاعك الخ من المعلومات العاديه خالص. فهي شاشه بس مالتي ميديا يعني، وطبعا بتوصلها بالبلوتوث بتاعك وترد وتقفل المكالمات. دي كده كل اللي بتعمله في نظام سينك 2 اللي موجود في فورد. تمام. وطبعا تحت هنا هنلاقي التكييف بتاعنا الصراحه شكله حلو لذيذ، ومع هنا في هو محبحب كده وجميل، طبعا هو بلاستيك كله في الاول والاخر، وجايب لك هنا طبعا ايه الشاشه بتاعتك بتجيب لك المروحه وكل حاجه الصراحه موجوده وباينه يعني. هم بس كتر الزراير وقتها في الاوقات دي هي يمكن الحاجه اللي انقذها فيها يعني. تمام. تحت هنا هتلاقي فتحه او اكس ان واحده، فتحه يو اس بي، فتحه 12 فولت. طبعا نقل الحركه العادي جدا الخمس سرعات بتاعنا احنا قلنا عليه. تعالوا نشوفوها من ورا عامله ايه زاويه فتح الباب. والله مش بطاله، وحتى فتحه الباب ذات نفسها كويسه مش وحشه يعني. انا مستغرب انها تبقى كويسه كده في عربيه صغيره زي دي. اعتقد هم ضحوا اكتر بمساحه الشنطه مقابل ان هم يوفروا مكان ورا. طيب انا الكرسي ده في وضعيه السواقه بتاعه مع انها اصغر من الفيستا الا ان زالت مساحه الركبه هي بالظبط الموجوده في الفيستا. كويس مع انها اصغر منها زي ما قلنا 10 سم، فانا شايف ده حاجه كويسه جدا. في جيوب هنا، مساحه الراس والله لا زالت مش وحشه، انا رجلي بتخش تحت الكرسي مستريح، انا رافعه لغايه الاخر حتى لو نزلته شويه مش هيبقى وحش. هنا في اتنين كاب هولدر صغيرين لكن ما فيهمش اي مثبتات فبتلعب شويه. ما فيش اي جيوب باب هنا خالص، ولكن طبعا الازاز اوكر. تمام. شوف بيفتح لغايه الاخر ولا لا؟ لا طبعا طالع لك الايه الحاجه الغريبه جدا دي البروز اللي في الازاز، فصراحه مش كويس. في اضاءات هنا من فوق. تمام. لكن هي في تثبيتات الايزوفيكس لكن هي مدفونه من هنا. انا الصراحه بحب يبقى دايما تبقى في باب كده ليها يعني. لكن هنا شايف ان المثبتات كلها مدفونه لجوه، حاجه كويسه. هنا في النص ما فيش يعني، خلينا نقوله النفق صغير جدا لو انت نقلت في النص. الحاجه برضو اللي انا مستغرب لها جدا، طبعا شايفين مكتوب كلمه كا بلس هنا عشان يقول لك انت في الكا بلس الجديده. الكرسي اللي في النص والله مش انشف حاجه بسيطه جدا جدا ومش اعلى من الكراسي دي. لكن هو طبعا اضيق بطبيعه الحال في عربيه سب كومباكت. انت قاعد طبعا 3 قاعدين لورا، فانت صعب جدا واحد كبير يبقى قاعد بين 3 فهيبقى مزنوق جدا. لكن والله انا مستغرب ان هو كويس يعني، قعدته مش سيئه. على الطريق العربيه دي مختلفه شويه عن الفيستا في بعض الحاجات. اول حاجه طبعا هي اصغر حاجه بسيطه، الا ان الرؤيه كويسه من قدام، كذلك برضو الرؤيه من ورا كويسه لحد ما. لما اتكلمنا على الازاز كان حجمه كويس. الهندله بقى بتاعت العربيه دي هي المختلفه عن الفيستا، هي انعم منها. هي معموله مبنيه او خلينا نقول على اساس انها سيتي كار، لكن جم عملوا سيتي كار كبروها شويه فخلوها سب كومباكت زي ما قلنا. الفيستا معموله انها تبقى سب كومباكت ممتعه، دي اوكي فيها نسبه امتاع بسيط جدا لكن مش زي الفيستا خالص. تمام. اللينك بتاعها فوق اهو، انا حاطته لك اهو الفيستا عشان برضو ايه تبصوا عليها وتفهموا انا قصدي ايه في الحته دي. تمام. طيب الهاندلنج بتاع العربيه دي بصوا يا جماعه هو طري جدا الصراحه، العربيه طريه جدا. اختبار السرعه الواحد اهو اوكي. طبعا ما زالت مش زي الحاجات الستروين مثلا لكن اوكي مقبوله يعني. العربيه برضو لما بتاخد كورنر كبير، لو خدنا مثلا كورنر زي ده اهو العربيه فيها نسبه ميلان بسيط جدا مش زي الفيستا، عشان كده هي مش تحركيه مش منوريه او ما فيهاش قدره المنوريه الموجوده في الفيستا. فيها بادي رول واضح بنسبه بسيطه جدا تمام على السرعات العاليه، لان هي اصلا مبنيه على سيتي كار، المفروض انها تبقى سيتي كار لكن غيروها شويه. فتلاقي ان المنوره بتاعت العربيه دي مش زي الفيستا خالص، ونظام التعليق بتاعها برده زي ما قلنا هو انعم شويه. فعلى الطرق السريعه هي ادائها الصراحه متواضع جدا جدا جدا. والحاجه برده اللي انتم ملاحظين مش عارف سامعين صوت الموتور ولا لا، الثلاثه سلندر صح هو فيه ما فيهوش تربو تمام 1.2، لكن هو اداؤه صوته عالي جدا. تمام. مفيش تربو زي ما انتم شايفين، عشان بتتسارع بتدي صوت الموتور بيعلى جدا. هي عربيه اقتصاديه في الاول والاخر، ما تتوقعش منها كتير، ما تتوقعش انك هتلاقي حاجه زي الفورد فيستا اللي انا بعشق سواقتها بالنسبه لفئه السب كومباكت. تمام. طيب دي كده ايه اول حاجه. تاني حاجه على الطرق السريعه زي ما قلت من شويه، عزلها في الصوت الصراحه سيء جدا، متواضع جدا، صوت الموتور بيعلى جدا. اصلا سرعتها القصوى 160 متر يعني 170 كم في الساعه، فما يعني ما تتوقعش منها كتير. حاجه برضو الوحشه جدا في العربيه دي ان هي ما فيهاش حتى سنسورز للرجوع. تمام. ما فيهاش اي حساسات خالص، بتنزل في اخر واحده بس اللي هي في الاكتيف. تمام. لكن
صح اوكي ماشي، هي صغيره وطولها صغيره العربيه والشباك مريح وبيديك للاسف الازاز الخلفي مديك رؤيه كويسه جدا، لكن لازال كان المفروض يبقى فيه سنسور. يعني في عربيه المفروض انها 2000 دي 2016 يعني او البريفيس ليفت. غير كده هي العربيه بتتنور كويس اوكي جوه المدينه. انا شايف انها مناسبه جدا لانها ناعمه جدا، مش مضايقك خالص في السواقه. طبعا هنا رخص المواد اللي انت حاسس بيه العربيه في الاول والاخر اقتصاديه، فموفرين في حاجات كتير، فانت بتحس بيها طول ما انت عمال تمسك حاجات. هنا بتحس بيه المواد المستخدمه ذات القيمه القليله. تصف الصدمات والله زي ما قلت هي ناعمه تمام، مش ناشفه. السسبنشن بتاعها نظام التعليق بتاعها ناعم جدا وبسيط جدا وكويس لذيذ. يعني في احسن منها في السوق. لو اتكلمت على الفولكس فاجن مثلا بولو، طبعا هي احسن منها بكتير في الحته دي، لكن هي خلينا نقول ما بين الفيستا وما بين البولو حاجه كده يعني تمام. فبتلاقيها يعني خلينا نقول سواقتها قريبه شويه من الهيونداي اي 20 حاجه كده اهو، بمتعه شويه عنها زياده، شويه عنها حاجه زي كده. خدتها بسرعه عاليه، البادي رول مش عالي قوي لكن مقبول تمام، والعربيه ما بتملش خالص، وتلامس الكاوتش مع الاسفلت مسك نفسه كويس. فخلينا نقوله كده في الاخر، انت واخد عربيه كويسه بالتسارع بتاعها محدود، امكانياتها محدوده لكن بسعر كويس جدا، مع الميكانيكا الكويسه بتاعت فورد الصراحه انا بعشقها، انهم قدروا يخلوا عربيه اقتصاديه فيها نسبه امتاع كويسه جوه المدينه. طيب والله سواقتها مش بطاله، مش ممتعه زي الفيستا الصراحه تمام، اقتصاديه جدا وفعلا ملاحظ جدا من المواد اللي جوه، وحتى سواقتها مش فيهاش نفس الامتاع اللي موجود في الفيستا، لكنه لازال خفيف، اخف منها، اطرى منها، انعم منها، لكن هو مش رياضي خالص زيها. فلو الاخر هي عربيه اقتصاديه موجوده في السوق، مش عائليه، عندك شويه مساحات جوه والله مش بطاله، فانا شايف انها اختيار كويس جدا لو انت مثلا موظف او طالب وبتدور على عربيه اقتصاديه من انتاج فورد، مشاركه ما بين امريكا والمانيا. عجبكم تقييمكم عن العربيه الغريبه جدا دي الفورد كا؟ هي تقريبا مش موجوده غير في اوروبا وفي بعض الدول الاسيويه. عايزين نعمل لكم ريفيو لاي عربيه ثانيه؟ اكتبوها لنا في الكومنتات تحت وانا تحت امركم. نشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه، وطبعا ما تنسوش السبسكرايب من الزرار ده. السلام عليكم.